السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم جبنا لكم disque dur externe فيه 500 giga، compatible مع l'USB 2.0 3.0. qualité تاعو ما شاء الله. ال prix تاعو 590 الف. مرحبا بكم عند كينغ فون.